الدكتور جابر بس حطنا على مفرق طريقه وضيعنا حقيقة. نرجع للموت تاعنا يلا. اكتفيت بست صفات له، فهو المعلم والأستاذ والصحفي والسفير والأديب والشاعر. بدك بعد؟ معي لا بعد ما خلصتش. الدكتور علي عجمي، معلش تعال حكي شو بيصير. الدكتور علي عجمي رئيس المركز العربي الأمريكي للثقافة والفنون. مركبه صعب، هو مفكر حال مركبه صعب، صعب في الاختيار وصعب في الغوص في بحور نزار، ولكن العاشق دوما يعرف كيف يتخذ القرار قائلا: إني عشقتك واتخذت قراري، فلمن أقدم يا ترى أعذاري؟ لا سلطة في الحب تعلو سلطتي، فالرأي رأيي والقرار قراري، هذه أحاسيسي فلا تتدخلي. أرجوك بين البحر والبحار. الدكتور علي عجمي يقرأ نزار قربيع. الحب لكم ومعكم وفيكم وعليكم، قبل السلام وبعد السلام. لا أؤمن أن هناك سلاما بلا حب. مساءكم حب وعامكم حب، وكل عام وأنتم بحب. نزار قباني لا يحتاج إلى تعريف مني، هو أشهر بكثير من أن يعرف. قد يكون أكثر شعراء العرب في العصر الحديث انتشارا. شاعر المرأة بحق، شاعر الكلمة بحق. لن أطيل في الكلام عنه، سألقي حسب ما يسمح به الوقت وحسب ما يسمح به. قديش تعطيني وقت؟ عشر. سنبدأ. هذه من أجمل القصائد اللي بحبها لنزار بحياتي، إلى تلميذة. بتقله قل لي ولو كذبا كلاما ناعما، لك شو بك؟ قد كاد يقتلني بك التمثال. شو بقلنا؟ ما زلت في فن المحبة طفلة، بيني وبينك أبحر وجبال. لم تستطيعي بعد أن تتفهمي أن الرجال جميعهم أطفال. إني لأرفض أن أكون مهرجاً قزماً على كلماته يحتال، فإذا وقفت أمام حسنك صامتاً فالصمت في حرم الجمال جمال. فإذا وقفت أمام حسنك صامتاً فالصمت في حرم الجمال جمال. كلماتنا في الحب تقتل حبنا، إن الحروف تموت حين تقال. قصص الهوى قد أفسدتك، فكلها غيبوبة وخرافة وخيال. الحب ليس رواية شرقية بختامها يتزوج الأبطال مثل ما أفلام السينما دائما هيك. الحب ليس رواية شرقية
بختامها يتزوج الأبطال لكنه الإبحار دون سفينة. مش معقول شو حلو الحكي ناصر، انت مركز معي. لكنه الإبحار دون سفينة وشعورنا أن الوصول محال هو أن تظل على الأصابع رعشة وعلى الشفاه المطبقات. سؤال هو جدول الأحزان في أعماقنا، هو جدول الأحزان في أعماقنا، تنمو كروم حوله وغلال هو هذه الأزمات تسحقنا معا فنموت نحن وتزهر الآمال. هو النثور لأي شيء تافه، هو يأسنا، هو شكنا القتال، هو هذه الكف التي تغتالنا ونقبل الكف التي تغتال. لا تجرح التمثال في إحساسه، فلكم بكى في صمته تمثال. قد يطلع الحجر الصغير براعما وتسيل منه جداول وظلال. إني أحبك من خلال كآبتي، إني أحبك من خلال كآبتي وجها كوجه الله. ليس يطال حسبي وحسبك أن تظلي دائما سرا يمزقني وليس يقال.